السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. جايب لكم حلقة جديدة من سلسلة ماينكرافت. راح نسوي بيها يعني شلون مصنع حديد. طبعا لقيت spawner، اول شي لقيت spawner skeleton. طبعا هاي اول فيديو لقينا خروف spawner skeleton. حطيته، يعني صار لي تقريبا 3 ساعات ادور عليه هيجي، يعني دا ادور spawnerات ولقيته وطلعت من حفرة. اول شي المواد اللي نحتاجها هذا ال iron bars، مو الهاي بلوك الخشبية، وهذا السيف طبعا. وراح نحتاج شي لاخ هو bucket الماي. قبل كان عندي stack bucket ماي. دور دور دور، كنت دا اسمع صوت كلب، بس لا هو هنا بالبيت وانا عبالي مات. يمكن يا شباب. اوه، بالبيت، wow، ما بالبيت والله. مدى ما ادري اني مدى. طبعا راح اصور اليوم حتى يمكن حلقة جديدة من ماينكرافت ويا عراق الجيم دي، مسابقة البحث عن ال diamond. راح اصور يمكن على كلاش رويال، اصور استراتيجية، لان طلع لي miner بصندوق مجاني. وشلون طلع لي؟ اخويا الصغير حلف ما يطلع لي اسطور بصندوق المجاني، وهو ما ادري شلون طلع لي. بس عوفنا من كلاش رويال وذني الخرابيط. المهم نجي على حلقتنا وناخذ ال bucket. لا، شنو هاي؟ تاخذه؟ لا، اكيد انترس ال inventory. خلينا ننزل هذا. طب الماي ناخذها. ماذا؟ هذا طب بدال الصوف ما ضربت. لا، استغفر الله. okay، اخذنا هاي. اعتقد هسه اكو ماي مناسب. نعوف هاي اللحمة، نعوفها. وقت الماي انتهى، بعد لي 9. لا لا شباب، عوفها، يلا طب ما okay. هاي 6، ما ادري ايش قد. فنروح للكهف، بسم الله. هاي ما اقدر اخذها. انا هنا حطيته، كان حطيت هنا صناديق حتى اعرف هنا ال spawner. طبعا انا يعني هسه تقولون شنو اول ما تطب تلقى spawner؟ مو اول ما اطب القى spawner، يعني دا امشي من الجهة الثانية. هاي الكهف هنا كله مستكشفه، ودا امشي منه ولقيت ال spawner باخر الطريق. وبعدين شو اسمه شفت حفرة، قلت حفرة ورا شنو هاي؟ كسرها. والله حتى ما جابوا يا pickaxe. وهو دي حطاية متعمد اني. yep، ال spawner هذا هو. what if، والله ذني ما كانن هنا، ايش جاب هنا؟ diamond و lapis، wow. لا، عندي pickaxe، اوفن. خل ادمرهن لو اسوي pickaxe. يعني شو اسوي؟ crafting table واجيب pickaxe. ما ادري. راح اكسرهن، عندي هواي lapis. عوفن عوفن. okay، خلينا نشوف اللي بالصندوق. diamond ين وسيف iron وهاي الاثنين الحبوب ال powder مال شو يسموه ال creeper، وسيف iron، وهذا اللي نسيت اسمه ال gravel، و bucket ماي. نزل احطه عوفر هذا، اني ما اريد. ناخذ ال diamond واخذ هذا النهار و yep، خل اسوي المشروع الخاص بنا. وين المخرج؟ المخرج، هذا المخرج. اول شي راح اسوي درج. يلا دمر two. أوه. هذا ال three. من هنا ننزل شباب، من هنا ننزل وراح نحط هاي بلوكة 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 بلوكة، او ما يحتاج هذا. انا ايش عندي جاي؟ والله صوتي جبتهن يا شباب. جيب هاي 1 2 3، بس يعني بعد ما مكمل. اول شي اجيب الماي، احط منه هاي، شيله. طبعا محاولة فولي ما ادري شو اسمه هذا، ومنه ها هي هذا، منه ها هي. okay شباب، مواد ما ادري شلون اجيبها. بعد خل ادمر شو اسمه. زين، انا محوله بفضل ما ادري شو اسمه، حتى نسيت اسمه. شيل ذني، هاي اخر وحدة. لا اي والله دا يضوج الماي، شنو سالفته؟ هسه شلتهن. حط هذا، ما يحتاج. حط هذا. بس المواد منين يطلعن؟ والله ما ادري، كأنها ما تتفلش هاي. هسه خل احول ال hard، مو hard، احسن شي اسوي normal. normal، بسم الله، لازم يطلع لي، مستحيل ما يطلع. يلا اطلع. داير اسبن ولا من اطب، خاف لين المايه محاصرة. okay شباب، دخل اشوف. okay شباب، هسه عرفت الطريقة، يعني لين كان اول شي فوقها مي، ثانيا يعني ما يطلع، ما ادري ليش ما يطلع الا طبلة، ما ادري ليش شو، بس طبت له طلع لي هواي respawn وما ما اعرف. فراح اول شي راح اصعد، ان شاء الله يطلع لي، يعني حاول الا قريب، يمكن هنا أنا. قريب. هنا يمكن. اوي ماكو، والله ما ادري. لا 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 لا، wow نجيت منه. عوفه، يعني بالحلقة الثانية. اسوي لكم فيديو جديد. ف okay شباب، وصلنا لكم نهاية الفيديو، اتمنى عجبكم، حطوا like واشتركوا بالقناة اذا ما مشتركين. واعرف الفيديو فاشل، يعني طريق الفشل. عن مشروع ال spawner. مع السلامة.